سنة التراويح ركعتين جامعة رحمكم الله. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم عليه فضلا من الله تعالى ونعمه ومغفرة ونعمه. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم عليه. الخليفة الأولى سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم عليه فضلا من الله تعالى ونعمه